سم يا اخوي. سم الله عدوك. القماشه وينها؟ معزومه على العشاء. ما صارت، ما صارت، ما تعرف تقعد في البيت، ريوق، غدا، عشاء، سم، وهي كلها برا البيت من الصبح لتالي الليل. يا اخوي بعد انت عارف اختك قماشة معارفها وايد. هم احنا يبا معارفنا وايد، بس ما ندور من مكان لمكان، ما نهايل طول النهار، ما يصير كذي، فهميها وعقليها. ما احب اسمع كلام الناس، كلام الناس بدا يطب داخل اذني. يا اخوي والله انا عيزت اكلمها، بس اختك ما ترد على حد، معطيتني طاف، اذن من طين واذن من عين. لا، كلميها قبل لا اصمخ اذنها، علميها وفهميها الصح من الغلط، ما يصير هالنمونه. ان شاء الله يا اخوي انت هد بالك وصل على النبي ولا تعصب ان شاء الله. اللهم صل وسلم عليه. ما يصير، ما يصير يا بزه، يا بزه شيء اللي يقهر، ما ابي اسمع كلام من الناس، ما ابي اسمع باكر يقولون هو مو داير باله على خواته، مهيتهم، مو بارهم، ما يصير كذي، ما يصير، باكر يقولون عني ريال ناقص، ترضينها علي؟ لا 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 يا اخوي حشاك حشاك، لا ما ارضاها عليك، وبعدين يا اخوي لا تعصب، انت دوم رافع رؤوسنا قدام الناس. أكيد. استغفر الله استغفر الله، فهميها فهميها الصح من الغلط. ان شاء الله حاضر، بس انت اكل. تذبحني هذه، بتموتني ناقص عمر. استغفر الله استغفر الله. اقول صالحو، انا اقول نروح ناخذ دورة انجليزي. بصراحة شكلنا يفشل اذا دشينا مطعم ما نعرف نطلب بالانجليزي، واليهال الصغار يضحكون علينا. فوق هذا ناخذ دورة فرنساوي، وفوقه دورة فن الاتيكيت، فن اللبس، الأناقة، عشان نواكب العصر ونصير مثل الحريم الكشخة اللي قعدنا بمكان ورزينا ارواحنا وقمنا انجليزي على فرنساوي، الناس يطالعونا بتعجب. الحمد لله انا عارفه انت حكي، شيلها بالعباله. اي والله الحمد لله وانت قلتينا بالعباله. هذا انتي، هذه ثقافتك محدودة، ما طالعين الا تحت ريولك، مصيبة صابتك، ايش فيك انتي؟ ايش فيك؟ اقول لك ثقافة تقولين طالع تحت ال. حبيبتي ما احب اعوي حلجي والبس ثوب مو ثوبي، اي والله. طبعا من رداك، هذا احنا بالقرن 21، شوفوا الناس تمدنت، الناس تطورت، وهذا انتي مكانك راوح. بسم الله عليك، بعدني صغيرة، 11 سنة. 11 سنة حبيبتي، بعد 50 ما ظل لنا شيء غير شوي نهتم برواحنا، غير شوي نلبس، شوي نتحكى مثل الاوادم، بعد شوي ورانا غير شوي شوي ندهربنا على القبر. لا حبيبتي انت تكبرين، انا كاني صغيرة، ايش حالاتني كان البخت. اقول بندش دورة انجليزي او دورة فرنساوي، وغير هالكلام ما عندي، فهمتي؟ والله شكلك بتضيعينا انت. اي والله. بالله والشكر، شرها مو عليك، شرها علي انا اللي مرافقتك، عادتك رفيجه. خلاص روحي انت بروحك دش. اي والله. طالعي طالعي، بسم الله، ايش فيك؟ ايش حالاته؟ منو هذا؟ ايش حالاته؟ وخري وخري راسك. هاو استخفيتي. صيبه وخري. طالعي طالعي طالعي. الو. ايه هادي، عملتي لي الاوراق قلت لك عنن؟ طيب بدي اياك تستعجل فيهم لانك كثير مضطرة عليهم، okay؟ اكيد، وبدي الحساب اللي قلت لك عنه، وما تنسى المبلغ اسرع وقت. ايه okay. سلام. انت ما تقولي وين ايش فيه؟ شوربة من زمان طالبها بردت. هذا بدال لا تقول لي الحمد لله على السلامة، التاير طق بنشر، يعني شو اسوي؟ ليش ما دقيتي؟ من وين تليفون؟ ما عندي تليفون ادق عليك. تستعبطين؟ في احد الحين ما عنده تليفون؟ هاك. شنو هذا؟ من صدقك معطيني تليفونك؟ اكيد خربان ولا في شيء، ولا ما اعطتني اياه لله. الحين من نطلع من المطعم اوديك اي مكان اشتري لك واحد جديد، اكلي بس اكلي. وايد. هاي شكلها شيء شوربة. خلاص عطني تلفونك. ايش فيك؟ مشاري اخوي ومرته، مشاري اخوي ومرته. قاعد تستعبطي ولا شنو؟ ليش اخوك متى تزوج عشان يصير بشار مع مرته؟ ايش فيك؟ طلال كلش مو وقتك، شوف رايحنا الطاولة اللي هناك، لا يشوفوني. نزلي راسك، نزلي الحين خلاص. بعد بدقيقتين تطلعين من غير لا تلفتين، فاهمه ولا؟ طلال اذا شافوني شنو راح؟ نزلي راسك الحين، لا تسوي لي اكشن خلاص. استغفر الله العلي العظيم. اختك تاخرت وايد. يما تدرين رقية إذا انعزمت تتأخر، ما ترد البيت إلا قبل الساعة 11:30. يعني يصير ترد عقب ما اخوانك يردون البيت؟ عاد تتحمل ليها قلعتها علشان تخفف شوي من طلعاتها الماسخة. انا ما ادري هالبنيه طالعه بازع على منو. يما أنت مو كنتي تقولين إن خالتي هيا كانت ميننة يدتي؟ إيه مو رقية طالعة عليها. اي والله هالبنيه ما لها الا باسها قوية. زين كذي قاعد تضحك بعد ها؟ عاجبك يعني لو شايف المشاري كان مو طقني قدامك؟ over ال action اللي سويت لي اياه، ايش فيك؟ خلاص الحين لا تقعدين تسوي لي اياها سالفة. زين خلاص يلا امشي، يلا برد البيت. وانا امشي معك، ايش فيك مجنون انت؟ سيارتي عندي انا. اي وصلني للبيت، شنو يعني تبيني اطلع بنص الليل بروحي؟ ردي من توصل البيت كلميني، خلاص بلا اكشن زايد، يلا مليق. يلا. يلا رد عاد رد. يا ربي ليش ما يرد؟ يلا نواف رد. ما يصير كذا يا جماعة، يا جماعة احنا لازم ناخذ حقوقنا بالكامل. احنا ما يصير كذا يا جماعة، لازم ناخذ حقوقنا بالكامل. لازم ناخذ فلوسنا. احنا ما طالعين من الا ناخذ حقوقنا بالكامل. لحظة احنا يا جماعة ما ناخذ حقوقنا الا بالكامل. المدير عنده اجتماع، واول ما يخلص اجتماعه بيقابلكم. احنا من الصبح ناطرين هني، كل مرة تقولون لنا باكر، ما يصير، احنا مو ماشيين مني الا ناخذ فلوسنا. احنا اعتقد اولى من اجتماعاته. احنا مو طالعين اليوم، ناطرين. انا وعدتك انه بيقابلكم، وان شاء الله قبل ان ينتهي الدوام بيقابلكم. تفضلوا استريحوا. okay ننطر هني ما ننطر برا. وقول حق مديرك الموظفين اللي سرحتهم يبون حقوقهم بالكامل. شو الصيحة اللي برا عندك؟ شنو؟ اسمع، قول لهم قدامكم 5 دقائق، إذا ما تحركوا من مكانهم بطلب لهم الشرطة، سمعت؟ خلاص ما لهم شغل عندي، يشوفوا لهم مكان ثاني. يلا وين في قاعدين احنا؟ يلا تحركوا، يلا خلي يتحركون، يلا. ها يما شلونك؟ شخبارك؟ ريولك شلونها يما؟ يا بنيتي هذا أنا قاعدة في البيت لا أروح ولا أجي. المهم طمنيني عنكم، شلون البنات؟ شخبارهم؟ الحمد لله يما، زينين كلنا زينين. تلقى هني ما يما اللي قاعدة تدرس واللي نايمة واللي طاشه، الله يرحم الحال. زين بنيتي، إعانة الشؤون ايش صار عليها؟ والله يا يما للحين الحال كما هو، كل يوم طاقة وجهي شلاله ورايحت لهم، يجيب الاوراق الفلانية ويجيب الاوراق العلانية، كل ساعة رازه وجهي يا يما وماكو فايده. بعد ما تعرفين الوزارات، المصيبة يا يما اني انا ما اسوق، مشكلة يا يما كل ساعة ما اخذت لي تاكسي بدينار ونص رايحة وراده، الناس تعبوا وهم يوصلوني، ما اقدر اثقل على حد. ما يخالف يا يما، ما يخالف حبيبتي، تصبري يا بنيتي، ما بعد الضيج الا الفرج ان شاء الله. يلا يما مع السلامة. السلام عليكم، شلونك يما؟ عليكم السلام. عليكم السلام. هلا حبيبي هلا. يوم وينك ما شفتك؟ قاعدة اذاكر. اي كفو، عسى الله يوفقك ان شاء الله. مشكور يا اخوي. الله يا حلو هالكلمة على لسانك، اي هذه نيوم اللي نعرفها الحبوبة. لانها تنقال من احساس صادق ونابع من القلب، ترى مو كل اخو تقول له اخوي. يا بعد الاخوان كلهم انت حبيبتي والله، طمنتيني، يعني مو ماخذه بخاطرك مني ها؟ انت اخوي الغالي وما شيل بخاطري عليك. حبيبتي انت، الله يعز غاليك. ترى جيتك البارح الغرفة ولقيتك نايمة، كنت بطيب خاطرك. اي انا الزم ما علي خواتي واخواني، ما ارضى احد فيهم يشيل بخاطره علي هالكثر. الله يحفظكم ويخليكم لبعض ان شاء الله. امين يما، عسى الله يسمع منك ان شاء الله. اقول يما. نعم. بغيت اكلمك شوي عن العرس. زين يما، عيل بنيتي روحي دارك، خلي اتكلم انا واخوك بروحنا. ان شاء الله. تعالي. اقول يما. هي ايش فيك انت؟ من صدقك؟ من صدقك قاعد تناجرين معاي؟ انا مو جاية اتناجر معاك، بس ترى مليت، طق راسي طق مخي من هالحنه كل يوم، ابي حل. تبي حل؟ كيفك والله، انت تحبين المشاكل والحنه والرنه، هذا انا قايلت لك 1000 مرة ما تروحين مكتب خدم تطلبين خدام قبل لا اشوف صورها وافلي profile ها تفلي، الا انت تحبين الحنة. اي وانت حضرتك ما تيوز لك اي خدامه طبعا، ماكو مكتب، ماكو سفارة، انا واخوك اللي يحفظونا. خير يا طير، خير يا طير، ما يحفظونا كيفهم، عاد انا دافعه فلوس وابي خدامه على مزاجي كيفي انا. ودام عارفه ان طبعك اكشر كذي، ليش ما تغيرينه وتركدين؟ راح زين. والله عاد انا طبعي ما في شيء، بس انت واخوك المتخلف اللي مو راضين تفهموني. الله زين، الله يهديك ان شاء الله. اقول لا تسوي روحك فقيرة ومساكينه، فهمتي؟ هالسوالف مو علي انا. شبح الوي. استغفر الله العلي العظيم. ما اقول الا الله يهديك ان شاء الله، يصلح بالك. عسى ما شر يا اخوي، فيك شيء؟ تشتكي من شيء؟ لا يكون راعي ضغط ولا سكر. لا ما شر يا اخوي، بس ما ادري ريلي فجأة شي شبت علي. مشكور وما قصرت. سيارتك هني ولا جاي مشي؟ لا والله سيارتي هني بالمواقف صافتها. عيال قوم خليني اوصلك سيارتك، ما تقدر تمشي لك خطوتين. الله بيعيني ان شاء الله، لا تتعب روحك يا اخوي. قوم الناس للناس والكل بالله، قوم يا ريال. رحم الله والديك ما قصرت. توكل على الله. يلا عادي عادي. ما ادري فجأة كذي شبت علي. اسمع، ابي التقرير موجود باكر عندي. المالك القديم والمالك الجديد، واذا عندهم شركاء يكون احسن بعد. Okay. اسمع، شوف لي الارض اللي مجابله الفندق. اي منو شاريها؟ من لا يعني، شوفها ضروري. ها يلا يلا يا نورو يلا. وين الثاني؟ وين قبره؟ تقول ما بياكل اكل فغاره. يا ربي يا ربي، انا هذه بتجنني، يعني لمتى واحنا على هالحال؟ ما تيوز دائما تكبر على نعمه الله. ترى يما حتى المتيره يا يما ياكلون بزاليا وياكلون فاصوليا وبيض، يعني ايش معنى؟ ترى هذه نعمه. يعني كل يوم بازاليا وبيض؟ يقولي الحمد لله على النعمة. اقول لا تكبرين على نعمه الله، يلا اكلي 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 كل يوم كل يوم، ما ادري تبون تاكلون بعد. شو اسوي؟ هذا المقرر بعد. إيه اكلي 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 بس. يما امي إذا دقت عليك وانت قاعد تطبخين. ايش فيها عسى ما شر؟ لا بس كانت تقول تدرسون ما تدرسون. اي كان قلتي لها اذا احنا نطلع دائما الاوائل. يما وانا شنو يعني ما قاعده انجح وافرحك؟ يما لو عليك انتي مبرده قلبي يا يما، انت اللي مريحتني مونستني، لكن بعض الناس الحين المايه بتي صوبنا. الا بترشك وبتقرقش بعد يا جلة الحياة، بعد تعرفين تردين. يعني شو اسوي شو اسوي؟ هذا حد عقلي. ايه ما ترضين احد يذكرك بفشلك. يما حتى حصة قاعدة تقول ما ابي ادرس. اصلا حتى انا هذه اخر سنة بطلع بروح التطبيقي. بعد شنو هذا التطبيقي؟ هذا يما اللي ياخذونه على شهادة المتوسط بعدين يشتغلون كذي. الحين انت ما فلحتي بالمدرسة، بتفلحين بالهذا اللي قلتي عنه؟ حبيبتي ايش فيك ايش فيك؟ هذا وايد اسهل، يعني free، مو نفس المدرسة قامتينا. ايه انزق شياطين، لازم يقمتوكم عشان يلا يقدرون يسيطرون عليكم. يما يعني من قال انهم قاعد يسيطرون الحين عليهم؟ يعني لا مع وكيله ولا مع ناظره محترمينهم، حتى الابله مسكينه ما تقدر عليهم. بنات هالوقت لسانكم اطول منكم. اكلوا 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 بس اكلي اكلي. لا والله اي اكيد طبعا لما اقول كلام ما يعجبك تدين وتمشين. رزانو انت من صدقك بتجازفين؟ وليش تسمينها مجازفة؟ اللي يجمعنا أكبر من الحب. أي حب وأي بطيخ يا الهبلة، هذا مو كويتي. ليش؟ الغير كويتي صار خطر ممنوع الاقتراب منه؟ استغفر الله، أنت ايش فيك؟ لا تقعدين تفسرين كلامي على كيفك، أنا أقصد إنه وايد في فوارق بينكم، أهلك شلون بيوافقون؟ وين بتعيشين معاه؟ ما تقولي لي؟ بتسافرين تروحين ديرته ولا هو بيتم طول عمره هني؟ هذا شيء مستحيل، ولا تنسين الفوارق الاجتماعية والعلمية بعد. شوفي هالأسباب اللي ذكرتيها جدا هامشية بالنسبة لي ولا تمنع زواجنا. okay صح أنا معك، أنا الأسباب اللي قاعدة أقولها هامشية جدا على قولتك. إذا ما تقولي لي في أحد يحب أحد اسمه يمعه. رقيو عن الغلط بس. أنا ما قاعدة أغلط، أنا أقول الصدق. أنت هبلة تحبين عطلة يعني؟ الشرها علي أنا اللي تناقشت معاك بهالموضوع وفتحت لك الباب بعد إذنك. أوف ها إحنا هذا ذاتي رزان رزان ويمع شلون؟ أنا كلش مو مقتنعة. لا إله إلا الله، استغفر الله. ما شاء الله، ديري بالك ديري بالك الإبرة. لا تحاتي قاعدة أشوف زين. المهم أختي أنا بروح أصلي وبتقضى أغراض من السوق، تامرين على شيء؟ اي والله يا أخوي. يه تامرين أمر بس تامر. ما يامر عليك عدو، بغيت أشاورك بموضوع صغيرون. الله يستر بستره، الصاير بعد في البيت. ويا عثمان هوش فيك، ما في إلا العافية، بس يعني الجمعية مسوين كذي يعني رحلة حق العمرة المساهمين هناك، وأنا بخاطري أسجل وياهم، وأنت عاد تدري يا أخوي هذاك المكان الكل يتمنى إنه يروح له. صح عدل كلامك. وأنا قلت ما راح أسوي أي شيء إلا مشاور أخوي الغالي عثمان، وعاد يا أخوي أنا ما عندي أحد يروح وياي غيرك أنت. أفا عليك بس، تامرين أمر، بعدين هذه السالفة ما يبي لها مشاور. شوف يبا الحين بروح الجمعية وأسجل اسمك، وإذا وصل دورك أنا هم بحجز وأروح وياك. ويا بعد عمري يا أخوي، يا بعد عمري، عسى الله يحفظك ويخليك لي، قول آمين. اللهم آمين ويحفظك إن شاء الله. آمين. إيش عندي غيركم أنا؟ يا بعد عمري تسلم، وعسى الله بس الله يهديك ماشي تروح ويانا العمرة. اللهم آمين. ماشي. أوف. أقول أنت إيش سالفتك؟ كل ما تشوفني طالعة لازم توقفني عند الباب، خير صاير؟ شو اللبس اللي لبسته؟ ايش في لبسي؟ بروح النادي، تبين البس لك دراعه ولا تبين البس لك عبات؟ شفتي روحك بالمنظره؟ ايش فيني؟ اهبل شن البخت. شوفي دام معاك جنطة النادي، حطي فيها لبس النادي ولبسي لبسك العادي، وهناك غيري. اقول انت بس تبي تحكي وخلاص، اخلص ايش تبي؟ انا ابيك تحشمين عمرك وتحشمين روحك وتصيرين مثل اختك. عاد انت طالع لبس اختي، الله ولبس اختي، اختي تعرف تلبس، حبيبي انا ما اقلد احد، انا كلش style ي غير. ما شاء الله عليك ام style، ما شاء الله عليك. انا اقول حشمي عمرك، كل ما كبرتي دبرتي. علي الغلط، احترم نفسك. حبيبتي انا ما غلط، هذه الحقيقة. تصرفاتك واحدة عمرها 18 سنة ومكياج ترس وجهك والفريش كله يتكلم علينا. طز فيهم، اللي تحكى كيفه، عند البحر يشرب منه، ولا اقول لك في اربع اطواف وسقف يطق راسه، انا فلوسي عندي البس كيفي واطلع كيفي، انا حره روحي، سمعت؟ باللي ما يحفظك. عثمان حبيبي صلح لنا النبي، لا تعصب عد نفسك. ادعي لها ان الله يهديها ان شاء الله. شنو هذا؟ من متى احنا ناكل تبوله معليش؟ بتمكنين على مزاجك انتي ولا شنو؟ مش عاجبك؟ لا طبعا مو عاجبني. بعدين شو الفسق هذا يا مدام؟ كل الاكل حقك بروحك انتي بس؟ انت شو بدك مني؟ بس بدك تخانق؟ لا تصرخين، لا اكسر الصحن على راسك، ايش فيك؟ احترم حالك لو تحكي مع مت على صوتك. ما احترمت حالي ايش بتسوين يعني؟ اشكك بهاي. صوتك نعلم مرة ثانية تدرين ايش تسوي فيه؟ لسانك هذا قصة. كم لي زغنبوط؟ سما يحذر. ها نواف، للحين متنرفز؟ اي والله شوي. بصراحة ما توقعت ارد عليك هالرد. يا اخي انا ماني عارف هالناس متى تتعاون معانا وتقدر شغلنا. يا اخي احنا بشر حالنا حالهم. يا ليت يا ليت يقدرون يا اخوي. لا والمشكلة ان لما تيجي تخالفه يعتقد انك حاقد عليه وحاطه في راسك، واحنا اساسا مو صوبك يا اخي، لا تخالف ما حد يقرب لك. المشكلة انه واقف قدام لوحة ممنوع الوقوف ويشوفه، وهم بعد ما نبينا نخالفه. يا اخي صدق انا قمت اتشائم من هالنوعية من الناس، اذا شفت نوعية من هالناس اللي كذي يا اخي يومي كله يتكأب، ما نخلق احد خلاص، واستانس وافرح لا شفت ياهل كذي هد ايد ابوي اني راكض سلم عليه، عمي الشرطي عمي الشرطي. هذا هلا يغرسون فيه حب رجل الشرطة واحترامه، ما يخوفونه من الشرطي مثل باقي الناس. يا سيدي هي لو اراد على الناس اللي يكرهوننا كانوا تعال عدوا خربط، بس يبا تدري شلون؟ الحين شكلهم مخالفين صاروا لهني، امشي نخالفهم يلا. يلا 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 مشينا. أنا ما خصني تتفاهم مع بعض تضربوا بعض. قلت لك 1000 مرة ابنك المجنون هيدا بيبعد عني. أنا ما حأسكت أبدا بعد اللي عمله ابنك الزفت اليوم. ليك بتترك كل شيء من إيدك هلأ ومعك ربع ساعة، إذا ما بتكون هون أنا رح أتصرف، فاهم؟ نصور. هلا هلا بطلي، ايش دعوه من طول الغيبات؟ وينك انت؟ تعال يبا خليني اسولف معاك، لا يعجبني من كل شيء، تعال بس. يلا يلا ياك. هاك ودى مبارك. يما. ها يما. يما هذه مرت عمي عبد الكريم بتبارك لك علشان ملكة اخوي مشاري. اشوف عطني التليفون. الو. هلا هلا مناصر. الله يبارك في عمرك. الفال لكم ان شاء الله. تفرحين بناصر ونواف ونوف بعد. الله يبارك بعمرك. شو اخبار ابو ناصر؟ شلون صحته الحين؟ عساه بخير ان شاء الله. وي يا بنت الحلال، ما ظل احد ما اشتكى من الضغط ومن السكر. من اروح المستشفى ولا الممر متروس من هالامه هذه، اللي يشتكي من السكر واللي عنده ضغط واللي خلى من الاثنين يشتكي من الخشونه. اي والله يا خيتي، ويا بنت الحلال. خلاص بعد تسكربنا، يلا حسن الخاتمة. اي يلا سلمي لي على ابو ناصر وعلى العيال كلهم، وسلمي لي على كل وعلى كل من ينشد عنك. يلا يا خيتي، يلا مع السلامة. صدق ما تستحون. يما انا مال الشغل، هي اللي علقت. اتكلم مع المرة وانتم قاعدين تضحكون. يما حفظنا الجملة خلاص من كثر ما تقولينها، كنا اهلك برا الكويت وتسلمين عليهم، والله كأنك مغتربه. لا والله. زين يلا يلا شوفي عاد انتي اختك تبي تبارك حق اخوك وحق مرته، تروحين تجيبينها اختك فوزيه. لا والله، ومن قال لكم اني انا دريول؟ لا حبيبتي، انا اليوم بروح اسوي بحث حق الجامعة. ايه روحي جيبيها وعقب روحي الجامعة. اوف انزين اجيبها، بس شوفي لك احد يردها. ماشي ماشي، اخوك خالد بعدين يردها البيت. انت شنو ما تحبين احد يقول لك جزاك الله كل خير؟ شكرا، ما ابي احد يقول لي جزاك الله كل خير. بعدين هي ليش ما تسوق؟ يعني كم عمرها صار 1000؟ لو الحين سايقه من زمان اول كان 36 مرة جددت ال license. وي وي وي، انت حاسبتهم بعد شنو مومياء؟ يلا بسكم بسكم، يلا يلا خل اسمع التمثيلية الحين يا وقتها. يما من صدقك انتي؟ من يمسك راديو الحين؟ ترى كل المسلسلات قام يغلدونك. لا والله. يلا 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 روحوا غرفتكم. يلا اقول حبيبتي، اصلا انت ما تعرفين امي اصلا قاعد تكلتشرها. ها؟ ايه مكلتشرتها. مكلتشرتها؟ ايه. ايه تبي تروحي الجامعة بعد؟ ها؟ الله يوفقك. انا اقول شو الحكي الماسخ كلتشرها؟ يما هذا اللي ما يعرفون يتكلمون انجليزي الحين، كلش ثقافة ماكو. يلا قوموا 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 انتوا ثنتين يلا. واي عشتوا يعني الحين ما شاء الله انت اقنعتيني ان طلبه الجامعة يعرفون يكتبون اسمهم بالانجليزي. حبيبتي اغلب طلبه الجامعة ما يعرفون يكتبون اسمهم بالانجليزي. عشتوا يعني طلبه جامعه. اتم جامعية اتم جامعية اتم جامعية. والله باكل لبن وبشرب جبن. والله ماسخين انتوا الثنتين. سمعي سمعي زين مخرج. الله يما شنو؟ يما من اللي يغني؟ مو شغلك. ها بطلي، ايش فيك يبا؟ عسى ما شر، بعنا بالسوق. اشترك بالغالي حبيبي والله انت شكلها والله السالفة ما تسوى. قوم يبا قوم قوم يبدل غير ثيابك، امشي خلينا نتمرن شوي. ما علينا الصبح، لا شوي مو الحين. عارفك انت لقل دمت والله، شكلها السالفة يبي لها قعدة. قول يبا قول قول يبا، ما عندك غيري انا صاحبك، تحكي اذاني مشتح لك. قول ايش عندك صاير؟ الكل يحسدني على النعمة اللي انا فيها، ما يدرون ان انا ما عندي اهل، ما عندي ابو، ما عندي ام، ما عندي اخوان، ما حوالي غير هالخمه اللي مرافجيني عشان فلوسي وبس. ما في بينهم غيرك انت يا ناصر، انت الوحيد اللي ماشيني مو مصلحة، لو ما انت كان انا ضايع من زمان. طلال انت الله يحبك، امك الله يرحمها توفت وهي تدعي لك، ان شاء الله دعاها مستجاب. امي وينها امي؟ من طاحت مريضه وانا ادري انها بتروح، راحت وخلتني الله يرحمها. الله يرحمها. امك راحت واحنا اللي باقين، احنا اهلك يا طلال. والنعم فيكم والنعم فيكم بصلكم، ليت اهلي يحنون علي مثلكم بس. حبيب قلبي والله. يلا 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 قوم بدل ومش خلينا نتمرن شوي، يلا قبل يخلص النهار. ان شاء الله حبيبي. ذكري ربك، ذكري ربك يا فوزية. يما من ذكر، بس تعبت الحمل ثقيل يا يما، ما حد حاس فيني ولا حد يا يما مساعدني، ماني عارفة وين أروح، من حق أشكي. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا يما البنات طلباتهم زادت وكل شي زاد، كل شي زاد يا يما. المعاش زين منه يا يما يكفي ماكلة البيت. من وين أجيب؟ من وين؟ صبري يا بنيتي، صبري يا حبيبتي، صبري. يما تعبت وأنا أصبر، تعبت وأنا أصبر يا يما، ما حد عاس فيني، ما حد عاس يا يما. حتى المساعدة اللي يعطوني إياها يا يما وقفوها وقطعوها مني، وأبوهم يا يما مو راضي يساعدني ولا راضي يعطيني فلوس زيادة على النفقة. قولي لي شو أسوي؟ بس يا فوزية والله قطعتي قلبي يا بنيتي. بس علي يا يما أنا شو أقول؟ أنا شو أقول؟ 3 بنات يا يما طلباتهم زايدة، يما نسيتهم ما وكلتهم، وإن وكلتهم يا يما ما نسيتهم. يقولوا لي شو الحل؟ شو الحل؟ أروح أطر أطق البيبان أقول لهم عافية أعطوني يساعدوني. بنات يقولوا لي روحي اشتغلي. يا يما شلون اشتغل؟ فهميني شلون اشتغل؟ لا اعرف اكتب ولا اعرف اقرا. ابوي الله يرحمه لا خلاني اعرف اسوق سياره يا يما، ولا اعرف اسوي شيء، لاني قادره انفع احد ولا انفع نفسي. شو اسوي؟ شو اسوي يا يما؟ شو اسوي؟ والله اني تعبت يا يما، تعبت ماني قادره اتحمل. بس الله يرحمك يا ابو ماجد، الله يرحمك. ظلمتها بعنادك، فكرتها بهالبيت لا درست ولا تعلمت. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا يما والله تعبت، قولي لي يا يما شو اسوي؟